من بعد العلامة أنا مجبر نبقى غادي بسرعة 60 كيلومتر في الساعة. نعم، الجواب واحد. لا، الجواب جوج. الجواب الصحيح هو رقم جوج. هاد العلامة اللي كتشوفوا قدامكم سميتها نهاية السرعة الدنيا الإجبارية. قبل ما نلقاو هاد العلامة كان مفروض علينا ما نهبطوش على واحد السرعة محددة، في هاد الحالة 30. دابا ملي ولات فيها هاد الشرطة الحمراء يعني داك الإجبار ما بقاش. السؤال كيقول واش أنا مجبر نمشي ب60؟ الجواب هو لا، ما بقيتش مجبر. عندي الحق نمشي ب60، وكيف ما عندي الحق نهبط قل منها إلا بغيت، ما بقاش عندي حد أدنى مفروض عليا. كون قالوا لينا في السؤال واش يمكن ليا نمشي ب60، غنقولوا نعم، ولكن مجبر لا.